نتحداك الا ما كانش هذيك المكانة دايرة 18 مليون. تقريبا. واش خوك معلم ولا ماشي معلم؟ معلم. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينة. قول لي منين جاوك هاد الفلوس؟ ويلي انا منين جاني cadeau نردو؟ لا، ولكن شكون؟ دابا انت ما جاكش cadeau بحال هكا، داكشي باش ما عجبكش الحال. على ماني انا سميتي مجدولين ادريسي. ايوا صافي. على ماني انا كندير التجميل. بزاف عليك، قال لك كندير التجميل. انت علاش كتصاحبيها مع الدراري والفنانين؟ علاش ما كتصاحبيش مع البنات؟ وشغلي انا هذاك، انت مالك؟ شنو علاقة انت برفيق بوبكر مثلا؟ يلا. صاحبي، صديق ديالي، بحال خويا. وانت لا كيبانوا لك غير الرجال، ما كاينينش البنات. وريني انت صديقه وحده عندك انت في ال domaine. عندي بزاف. ما كتشوفوكش معاهم. لا، انت انت دابا انت اللي كيبانوا لك غير الرجال، يمكن غير منهم. فاصل ونواصل. ويلي. طيحتي بيا لا؟ هو ماشي طيحت بك اصاحبي، واش هذا سؤال؟ اش بينك وبين رفيق؟ وانت عارفني اش بيني وبين رفيق وعارفني اختك رجوله. كتسولك كزير اصاحبي في اسيا، ما كنبغيش تبرعيش. Je te jure, j'aime pas. قولي لنا تبرهيش. يلا صافي، سول اللي بغيتي، غير سير اسيدي، انا اللي جيت لعندك. سمحتي، انا كنتكبر بك وانت كتصغر. ماشي كتكبر بي، انا قبل ما نجي عندك tu sais très bien شحال من مرة وانت كتعيط ليا. انا عيطت لك؟ فين عمرني عيطت لك؟ coupe coupe عافاك. دابا لا، دابا علاش كتشوهي فيا دابا؟ بغيتي تقولي لا. زعما ما قدام؟ تنشوهش بيك، ولكن اسمح لي باش لا، طلبتك بيني وبينك، لا. علاش؟ وكتعرف بحال دابا رفيق كلشي كيعرفو بحال خويا. ولكن ما يمكنش. لا، انت بغيتي تباني واعرة قدام لا لا، ما الناس دابا. تضربش يدك، لا تكسر. لا، بغيتي un peu de تباني. respect، لا لا، un peu de respect. ما ديرش هكا بيدك وتضرب وداكشي، vraiment je n'aime pas. et ما تهزش صوتك، الا كنتي مولف كتهز صوتك على البنات، انا راه ما تخلقش ليه الصوت عليا. ضيفنا حنايا في شكون هما الفنانات اللي عندك حسابات شخصية معاهم؟ ما عنديش، ما عندي مشكل مع حتى شي شكون اللي واحد وحتى كتصالحي شي علينا وحده. يكون ضيف عندك هنا؟ انا كلهم الناس الميدان صحابي. اشنو ضروري نجيبوا فاتي جمالي؟ فاتي جمالي من الفنانات اللي تا هما تملقوا في الميدان اتنبتوا بحالك. انا كتعجبني فاتي جمال. حيت زوينه. فين هي الموهبه؟ فين هو الفن؟ لا، فاتي جمالي كتعرف تمثل. شكون اللي زوينة بزاف، انت ولا هي؟ هي d'ailleurs هي خدات ملكة جمال العرب. باش عرفتيها انت؟ واحد تفرجت، شفت. فين شتي؟ باش شفت l'émission اللي كانت دارت في لبنان وشفتها في الناس انستغرام. راه كيديروا ديك اللعيبه. coupe coupe عفاك، فاصل ونواصل. كيديروا ديك اللعيبة ديال جمعية كتعطيهم ملكه جمال وكتلونسي راه ملكه جمال. شتيها انت؟ انا je la trouve belle. ولكن كاين اللي كيدير هذه القضيه. mais انا je ne sais pas واش كيفاش بيني وبينهم انايا، واش كيديروا هادي ولا ما كيديروهاش، انا راه كنتها في شغلي. لا، انت كديها في كل شيء الا شغلك. بعد هذه اول حاجه. ثاني حاجه، انت كتقولي لي بان فعلا ملكه جمال، كتشهدي زور. لا، elle est très belle. معايا ومعاكم نجمة التلفزيون والمسرح والغناء المغربي فاتي جمالي. ناري، كنغيشري عليا معاك. تبارك الله، شي ما الله الا بروش. سمعتك شتي كتقول. لا لا، كنا غير بالعكس، كنا مقشبين. تحستك. والله ما صحابني تيتفلى. تفضلي. ولكن كي جيت عطيتو. عطيتي على شي دور. شنو رايك في التمثيل ديال بلا نفاق؟ شوفي لغة الخشب. وحق الله ما تنكذب عليك، شتي فاتي جمالي elle est très très juste. اول مرة غنمثل مع فاتي جمالي، la première scène اللي عندي معاها خاصني نصرفقها، وانا نقبض فاتي قلت لها écoute، الا كان عندك حتى انا غنصرفقك ديال بصح، الا كان عندك مشكل زعما من حقها وداك الشيء، نهضروا مع المخرج ونشوفوا كيفاش دار la scène بلا ما يكون فيها. قالت لي لا، غير صرفقي. انا قالوا لي في هذيك التصرفيقه فاش صرفقتيني درتي وكتضحكي، كتقول لهم عطيتها. على التصرفيقه درت عطيتها. اه. C'est possible. قال لي كتمثل عليك، دايرة راسها صاحبتك et tout. قال لي داك الشيء كامل غير باش كتزوق et tout. ايوا اختي، لا قالوها برا ماشي. مركتي دابا. En درتي fait, j'aime pas هاد le genre de sujet. Je trouve ça حشومه. لا، علاش هذا النفاق وهذا وليش نافقه ولا غادي تنافقني؟ شنو ما عندي لاش نافق. حتى انت منافق. coupe coupe عفاك، coupe. ما تقولش الله يرحم باك منافق. خويا، انا ما نديرش هذا البرنامج. بشرى، بشرى، انت اكبر منافق في اخبارك. ما عندكش حسابات شخصية معاه؟ وباش نحمو الطرح، شعل العوافي مراد العشابي، انسحبوا فاتي جمالي وداروا راسهم كيدويو وما فاهمينش، وبالعاني خلينا الميكرو شاعل في البلاطو باش كلشي يتسمع وتزيد تشعل. انت قلتي لي دخل انا قبل منها، ما قلتيهاش ليا. حنا بغينا نشدو فيك ونشدو فيها ونقشبو. شنو بدات كتقول؟ Je suis désolée mais خصني نمشي. Voilà. مجدولين، مجدولين. لا لا لا، ما مقلقاش. مجدولين، نقول لك دابا حنا نقول لك دابا حنا بغينا نضحكوا معاها، نقشبوا، بغينا باش نقشبوا معاك شي شويه، دارتها بصح. انا شوف، بينك وبينها مشاكلكم. انا بعدا باش معروفة هادي 20 عام ما كندخلش في الصداع وما مسالياش ليه. انا راه مخليه بنتي وجيت لعندك مراد. Je suis désolée. غنعتقوا الحلقه، الله يرحم باك. لا ماشي، non non، انا نقول لك، انا ما عنديش الوجه نجلس قبالة هاد الناس. كنتي انت. شنو نقول لك، انا كنتعصب. داكشي كون كان عندي rôle لعبه شطماطه، راك عارفني شنو نقدر ندير بلاطو، ولكن ماشي rôle. انا دابا اللي جالسة معاك مجدولين، انت قلتي لي عرضني انا وجبتيها هي، c'est normal ما يعجبهاش الحال. لا، هي قالت لك بغات تدخل هي الاولى. وكون خليتها تدخل ونجي انا الثانيه، فين هو المشكل؟ مجدولين هي الاولى عاد فاتي. لا، انا ما عنديش هذا المشكل. شتي نكون انايا ما عرفت شنو، ما عنديش هذا المشكل. راه ال public تعرف كل واحد في بلاصتو وكل واحد عنده public ديالو. وكيف ما ديما شعل العوافي كيشعل العافية وكيقلب كيفاش يطفيها. مراد قنع الضيفه ديالو انها ترجع وتكمل البرنامج. C'est bon، 3 2 1 et قولي يا فاتي جمالي، انت دخلتي للميدان الفني زعما من زمان، علاش اختاريتي ثلاثة الاشكال؟ التمثيل، الغناء والزين اللي فيك، داك الزين اللي كتقدميه للناس en même temps كديري التمثيل. الزين كينفع في الميدان الفني. وخلى بعدا تجاوبك ونجاوبك انايا. سولتها، خليت السيدة تكمل هضرتها ومن بعد انا نجاوب، comme ça on évite المشاكل. الله يعطيك الستر. كتحشي لي الهضرة زعما هذا غير منك. Non، زعما ما جاتنيش، هو يسول ومني جيتي تهضري قاطعك. لا، مجدولي ادريسي، واش التمثيل كيحتاج الوسيطه؟ تقدر يحتاج الوسيطة في الاول ولكن ما تطولش. ولكن الزين كينفع. بعض المرات oui، لان لا مثلا ماشي مثلا اربعة ديال الاولاد. وخليها تكمل. الزين كينفع. سمعتي، قالت لك الزين كينفع. وخلات تكمل la phrase ديالها، احترم الضيفه. ندوزو الفقرة ديال الميزان ونشوفوا مجدولي ادريسي شحال فيها وفاتي جمالي شحال فيها، وانتم شكون اللي وزنه اكثر فيكم؟ Bien sûr في الفن، bien sûr مجدولي الادريسي. زعما الكيلو، شحال فيكم كيلو مجدولين؟ 59. انت؟ انا 67. اذا هي وازنه عليك. راه تبارك الله. داكشي علاش بغات تدخل هي الاولى. انت عندك 57 بالضبط، نقدروا نعبروك؟ 59. 59، نقدروا نعبروك؟ علاش بغيتيني؟ زعما بغيت تعيد بيا ولا شنو؟ لا، بغيت نشوف شحال فيكم كيلو. علاش؟ شنو غتزيدك؟ شنو غتضيف لك؟ شنو غتضيف للناس يعرفوا شحال فيها من كيلو؟ انت تقدري تعبريها فاتي؟ هو نقدر نتعبر، ولكن كيف ما قالت لك مجدولين ما فهمتش علاش. ارى الميزان. والله ما نتعبر لك ولا نتعبر لك. لا، ما غاديش نتعبر حيت التبريج ما عندي ما ندير به. والله ما نتعبر. تعبري يا مجدولين. تعبر؟ واش انا qu'est-ce que ça veut dire ça؟ نوضي تعبري. مانيش انا بقرا تبقى تبيعني تقطعني طراف. جمع لي شطايطك من هنا بسالات تخربيقات. ما تضربيش الميزان. حيد علينا سالا كاع اللي جينا تعبري هذا. ما تضربيش لي الميزان ديالي عافاك. مجدولين. بسالات. لا، اسئلتك تعرفها، شنو هو الميزان اصاحبي؟ دابا علاش تقلقتي؟ ما فهمتش. دقيقه، الله يرحم ميمتك. دقيقه. دقيقه. راجل. داخل. كلمتك. راجل. يلا زين. مجدولين ادريسي. أنا حنا je la connais راه اليوم تعصبات. جبناك لانك نجمه مغربية محترمه، وهاد الناس كلهم معانا غير مقشبين وبغينا نشوفوا درجه انا معاها. والله الا برك ديال البكيو ما بغيتش نخرج. صدمتك صدمتك. لا، ما تصدمت، c'est fou، غير كنضحك معاه. مجدولين ادريسي.